عليكم. كنتفادى ندير المقارنات والمزايدات في بعض المناسبات غير المناسبة، بحال هادشي اللي واقع دابا في غزة، الله يلطف بالناس ديالها وبالفلسطينيين جميعا. ولكن ملي كنقرا خبر ديال ان الاتحاد الجزائري لكرة القدم اش قال ليه راسو باش يعاون فلسطين، غيستقبل المباريات ديال المنتخب الفلسطيني لكرة القدم في الجزائر. دابا فلسطين محتاجة تلعب كرة، فلسطين محتاجة تدور كرة، فلسطين محتاجة تقصر كرة. وفينكم الناس اللي كنتو كتقولوا المغرب المطبع والصهاينة والمخزن وزيد وزيد وطلقونا وغادي نمشيو بلاتي وحنا ما نفرطوش في القضية الفلسطينية وفلسطين في الدم؟ فين كان الجزائر دابا؟ إلا ما وقفتيش مع خوتك دابا والحرب والناس كتموت والناس قاتلها الجوع ولا ما لا ضو ولا دواء، امتى غتوقف معاهم؟ ولا ديرها غير عناد مع المغرب، زعما غير ضد المغرب دار علاقات مع اسرائيل، انا غادي نطلع للسقف، نطلع للسطح. راه المغرب هو اللي كيدير مجهود دبلوماسي غير بالسكوتي، ما عندوش مع هضره ديال الميكروفون بزاف، كل مرة بلا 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 والنتيجة ما كتكون والو. علاش ما كانش مسيره في الجزائر العاصمة مثلا؟ خايفين ما عندكمش الثقة، خايفين اللي يخرجوا يتضامنوا مع غزة ويصدقوا كيقولوا شي حاجة اخرى. ها المغرب اللي كتعايروه عطاكم النموذج، عطاكم النموذج، عنده اختيارات دبلوماسية واضحة، ولكن ما كيمنعش انه المغاربة يعبروا. هذا هو الفرق بين دولة عندها السكة واضحة وبين اخبار فراسكم. وعاونوا فلسطين بالكرة، الله ينعل اللي ما يحشم.